صحة عيدكم، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله تعيدوا وتزيدوا، ان شاء الله تعيدوا في حياة وليداتكم، في حياة فاميلتكم، في حياة والديكم، في حياة رجالتكم. ان شاء الله يا ربي تكونوا فوتوا هذا عيد بخير وعلى خير، وان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال ان شاء الله. الحلوين تاوعي، نقول لكم كي راكم بخير، راكم ça va؟ انا راني الحمد لله يا ربي، ربي يدوم النعمة عليا وعليكم. كيما راكم تشوفوا زدت مرضت، قلت بحال نبرا ونكون مليحة يا بنيتي. سكتوا برك يا البنات، مرضت، صرا فيا الباطل، صرا فيا الباطل. المهم كيما راكم تشوفوا معليش، نقولوا الحمد لله malgré tout. العيد هذا ما شغل عيد مريضه، ما حسيتلوش كامل كيف فات. ما خرجت، والله ما خرجت البنات، راني في الدار parce que لا غالب زاد عليا الحال. المهم اليوم جيت نشارك معكم مشترياتي للعيد يا البنات. نقول لكم دقيقة تاليه، كي نقول لكم دقيقة تاليه، دقيقة تاليه. كو قالوا لنا بلي الحد العيد، كنت رايحة نخرج بلا عيد. انا اصلا كي كنت مريضه وكاع قلت هي خلي ما نعيد ما والو. الدقيقة التالية انا نبغي نعيد، نشري قشي مقبل وكاع، بصح الدقيقة التالية وكاع قلت هي خلي ما نعيد، ما نكسر راسي ما والو. كي يفوت العيد ونبرا بخير وعلى خير نخرج نشري القش. بصح كتب ربي والمكتوب، راجلي جاب الطوموبيل تاع صاحبه وقال لي نهبطك للبلاد تشري. قلت له خليني ما نهبط ما والو. قال لي كيف تخرجي بلا عيد، هبطي هبطي هبطي. هيا خيتي هبط. تخيلوا البنات، اول مرة في حياتي الحانوت اللي ندخل ليه نشري منه ونخرج، يعني ماشي كل حانوت نضرب طله ونخرج، لا لا، ندخل عندها نشري من عندها ونخرج، ندخل عندها نشري من عندها ونخرج. يعني نص ساعة كنت شاريه كامل قشي. تخيلوها البنات، اول مرة في التاريخ. ما المهم شوفوا، شريت حوايج اللي كانوا في البلاد، يعني ماشي حاجة واو ولا حاجة جديدة ولا والو. شريت هذاك الحجاب، شريته في ديك la couleur. تخيلوا البنات ما صبتش الازدال، كنت باغي نكاسيه، كنت باغي ندير bleu، بغيت نكاسيه هي بالباج هي بال gris هي بال rose، بصح ما كاش الازدالات كامل داوهم. حانوت لي ندخل ليه يقول لي ما كاش la couleur هذيك اللي نحوس عليه، les couleurs هذوك اللي نحوس عليهم ما كاش. المهم اشري ذاك الحجاب، شريته قال لي 250. تخيلوه في رمضان 250، هما كانوا قبل رمضان يديروا 180. المهم كان يخليو لك 220. شريته وما شريتش الازدال، كان عندي واحد noir في الدار، قلت ندير هذاك ال noir وصلاة النبي. هذا ما كانش. شريت هذيك البيجاما فيكتوريا، على بالي باللي راهي démodée وراح الموديل تاعها وكاع. المهم انا صبتها في الطريق شريتها وخلاص، شريتها 180. وشريت هذاك ال sac، ذاك ال sac كلا عيبوا لي عليه، sac شباب وعجبني وهايل يهبل وخفيف. شريته ب100,000 كان solde. شريته تقاشر، جبت له ال baskets، ضحكوا ويه ضحكوا قد ما تقدروا تضحكوا. ماما قالت لي حبجي هذه البارامريكان كي حتوريها لهم في الفيديو ويقولوا ال basket تاع راجل جات توريها. قلت لها normal عادي، basket شريت basket جديدة كريه كبار عادي normal نلبس 41 نوريها. قالت لي ماما عندك ثقة كاع كيما هكا؟ قلت لها ايه عادي normal. قلت لها كيف كريه كبار بنروح نقصهم؟ سبحان الله ربي خلق لك كريه كبار، خليني كبار، خليهم كبار ما عاجبيني انايا، اش دخلني في الغاشي، اش دخلني انا، هذه هي ولا لا. المهم البنات شفت هذاك ال basket، قال لي 230، خلاها لي 200. ودوك تقاشي الربعة 20 mille sans solde. و قولوا لي البنات روبا ماشي روبا، parce que شفتوها كان عندي عرس بنت خالتي في الشتا، ايا شريت زوج روبات فوت بيهم العرس، بعد ما كامل لبستهم. انا les robes نلبسهم غير المناسبات، اما بيجامات نلبسهم غير في داري ولا في دارنا، فهمتوني. تما جي لبست هذيك الروبا الفيغ فقط، قلت حتى يفوت العيد ولا نحوس روبا شابه، parce que ما كاش دقيقة تانية ما روبات، سم غير هذيك التونسية دايرة حاله مبغيتش نشريها. قلت لا لا خليني منها، parce que كاع لبسوها، كامل لبسوها، نلبسها انايا ما كاش منها. من بعد رحت لل cosmétique، يعني حانوت واحد خذيت منه وخرجت. قلت لكم دخلت يا ربي، دخلت عند ربع حوانيت نشري ونخرج، ما كاش ما ندورش. راجلي كان يقرا علي في البلاد وكاع، وامجد ثاني راكم عارفين راهم طاهر راهم مريض، ما قعدتش كامل البنات وانا مريضه. المهم شريت هذيك la gamme تاع Uriage، دايرة حاله الانستغرام وزهبلونا بها، رايحين نسيو هذيك la gamme. المهم شريتها la gamme complète 100 mille، وشريت هذه Face Care، هذه بزاف شابه البنات. النقا، تعرفوا شنو النقا؟ النقا بذاته، النقا، النقاء يتكلم، تقعد 24 ساعة، ريحتها بزاف شابه. كاين تاع الفواكه بصح انا عجبتني غير هذيك، جاية كيما Dove. وشريت هذا gel douche Venus، يا ربي 15 mille، 15 mille وقيله. المهم ومن بعد شريت، كان خصني liner وخصني crayon تاع حواجب، كان خصني rouge à lèvres. المهم هذا liner تاع الريشة عجبني البنات ويقعد هايل، سييتو شريتو غير 10,000. شوفوا شحال noir، يعني black، هايل عجبني. و بصح شتاهي شغل ما يجوش فيه بزاف، فاهمين؟ شغل ديري به يا ربي ديري به هكا واحد شهر ما يكملكش، ما فهمتش علاه. شوفوا صوالح تاع 10 mille شابين ويقعدوا كاع، بصح شيء انا ديما نقرا la date parce que خاطر يعطونا ال périmé، ما نكذبوش على روحتينا. بصح شتاهي ما يشدوش شهر، يعني يجو ناقصين في ال produit تاعهم وكاع. كاش نهار بنات ندير فيديوهات تاع cosmétique تاع 10,000، والله لا كاش نهار نديرو معاكم. كاين حاجة في les rouges à lèvres، انا غير ندير les rouges à lèvres ولا brillant lèvres تاع 10 mille، شواربي يبداو يتقشروا، ما فهمتش علاه. Pourtant البنات قلت لكم بلي انا نقرا les dates قبل ما نشري، يعني كامل نقرا les dates ونصيبهم مازال باقي لهم بزاف يموتوا، بصح غير نديرهم شواربي يتقشروا، جاب ربي نشفوا شوارب. المهم الحلوين تاوعي، هذا هو مشترياتي للعيد، يعني حاجة خفيفة ظريفة شاركتها معاكم، وإن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. شنقول لكم؟ نقول لكم bye bye، تهلاو لي في رواحتكم، نبغيكم بزاف بزاف بزاف. وشريت هذه القرعة تاع الريحة غوتشي بلا ما ننسى، شريتها ب100، قال لي 180، قلت له ما عنديش، عطاها لي ب150. المهم الحلوين تاوعي، الا انت الا كنت جديدة واكتشفتي القناة تاعي وعجبتك، ما تنسايش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس باش يوصلك كامل كامل الجديد، وثاني تحطي like اكيد الى عجبك الفيديو، وثاني حطوا لي اي commentaire يعجبكم. هذه هي الحلوين تاوعي، وغدوه ولا ما غد مانيش عارف البنات، باه ما نكذبش عليكم، غدوه ولا ما غد راني نحط لكم ال vlog تاع العيد كيفاه فوتو في دارنا. قلت لكم بلي نحط لكم، مانيش ناسيتكم، برك عطوني غير شوية وقت. والله يا البنات كيما راكم تسمعوا فيا اي نهضر كامل، حاشاكم خلنا سكتو برك. اي وشريت هذه la pince 15 mille، تخيلوا هذه la pince دير 7000 بحالي 15 mille، يا ويلي يا ويلي. المهم الحلوين تاوعي، هذا هو الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله كنت خفيفة ظريفة عليكم، وان شاء الله عجبكم مشترياتي. نقول لكم bye bye، تهلاو لي في رواحتكم، نبغيكم نموت عليكم، تلاقاو في الفيديو الجاي، bye bisous.